بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا بكم في عالم آمال. اليوم إن شاء الله نديرو بالجوارب كما راكم تشوفوا، نقصوهم ونديرو قفازات يبغوهم بزاف les jeunes filles. شوفوا كما راكم تشوفوا، تقصوهم هكا، تبعوني وتدخلي صبعك منا ها وتسقديها. ها قفازات بالجوارب، تختاري الجوارب اللي بغيتيهم simple، ما فيهمش الزواق، كيما بغيتي الجوارب واللون اللي بغيتي اختاريه وديري هاد الطريقة وجديها لفصل الشتاء ان شاء الله. ها الله يبارك.